انطلقنا في العمل بعد الورشات. اليوم راح نعطيو ما هما les problématiques et les recommandations تاع les assises. هذو هما راح يتطلب وقت وفي اشياء تقنيه، علاش هذه قلنا شوية معاكم ناخذ الوقت ومن بعد نواصلوا. وحنا عندنا عمل داخل الوزارة راح نديروا اللي à court terme نطلقوا فيها، à moyen terme et à long terme.